هادوك اللي. حنا خرجنا على قبلها، درنا ثلاثة الوقفات، وهذه هي الوقفة الرابعة. هاد المطالب كانت كتشلى، ماشي هاد الوقفات اللي كنهضروا عليهم من 6 سنين. حنا كنهضروا على هاد الشيء، الخيرات، وكلشي يعرف ان الخيرات كانت 2 مليون وكانت واحد الشروط تعجيزيه. دابا الخيرات ولا بطريقة سهله، ان الخيرات نزل 5000 درهم، وكل شيء كيعرف ان الخيرات. كنا كنطالبوا باش ندخلوا حنايا، كيقول لك جوج يعرفوك. دابا طريقه سهله، 5000 درهم خاطو. جزء كبير، يعني مده 6 سنين وحنا كنطالبوا بهم، وهذا عام خرجنا على قبلهم. او الذهبي، سير سير شم، سير سير شم. 80% تحققات. هذا حنا الدور ديالنا تنتهي بهاد الفترة، ولكن ماشي ديما، حنا تنتهي بهاد الوقيته. كنطالبوا من الوداديين اللي كيموتوا على هاد الفرقة وكيغاروا على هاد الفرقة انهم نهار الاثنين يتوجهوا باش انهم ينخرطوا في هذا النادي ويكون عندهم واحد المساهمة تغيير اللي كنطالبوا به، تغيير ديال الوداد. على حساب اللي كنهضروا حنا، كنقولوا ما بقاتش عاجبانا الوداد. الوداديين اللي عندهم 5000 درهم خصهم هما اللي يدخلوا ينخرطوا. كنقولوا من هنايا. وكلشي اللي تاق فينا كنشكروه اليوم حيت تاق فينا منعه، وباقي ما كملناش تزاد حتى نرجعوا الوداد، نرجعوا الشرعية ديالها ونرجعوا وداد الامه، ماشي كما كانت وداد اكرم في هاد 6 سنين. وكنشكروا جميع الفعاليات اللي تاقوا فينا. ما نساوش الدراري، باش ما ينسينا حتى شي واحد.